تصريحات. كيما تشوفوا البلاتو، كيما تشوفوا اليوم l'émission تاعنا spéciale ابطال افريقيا. donc les invités تاعنا الكل من احباء الترجي، ما نجموش نحكيو على ابطال افريقيا من غير ما نحكيو على l'invitée الاولى نتاعنا عفاف غربي. l'invité الثاني نتاعنا تعرفوه، تحبوه، ممثل كبير، صاحبي خالد هويسه. ليلى troisième invité نتاعنا كيف كيف تعرفوه، ممثل صاحبي زاده، لمين بالخوجه. هذوما les invités نتاعنا تاع الليله، ونتعداو directement les chroniqueurs كالعاده، امين ليماد، بيكا، جوال، سبيدي ومصطفى. بالروح والدم نفديها، أغلى ما عندي في الدنيا وفي قلبها، وين ما تروح في راسي مع حميها. هذه كانت باش تكون التشكيلة نتاعنا نتاع حلقة اليوم. من بعد جينا نخمموا، قلنا كيفاش باش نعملوا spécial ابطال افريقيا من غير بطل من ابطال افريقيا، كيفاش باش نعملوا spécial ابطال افريقيا من غير ال coupe نتاعنا لهنا. donc نسمعكم l'indice، تعرفوه، l'invité اللي باش يجينا توا تعرفوه، الناس الكل تحبوه، بكى برشا من الناس، فرح برشا من الناس. خلينا نسمعوا مع بعضنا l'indice نتاع l'invité اللي بعده. الترجي ببكير، يرحم والديك يا بكير، طير يا بكير، طير طير يا بكير، طير طير، بلاش طير بلاش، ولعت شعلت. L'invité عرفتوه، سعد بكير. كيف العام نشوفك ديما في العالي، ترجي انت بالي، ليك انت عايش في بالي، ترجي بالروح والدم نفديها، أغلى ما عندي في الدنيا وفي قلبها، وين ما تروح. وهكا نكونوا كملنا التشكيلة بتاعنا لحلقة اليوم تاع نهار الاحد، ما يهمك في حد. قبل ما نبداو l'émission، قبل ما نبداو l'émission يا جماعه، نحب نعدي un petit message، نحب نقول حاجه. اليوم l'Espérance هزت ال Champions League وشرفت تونس، على ذاك عملنا لها hommage في DTP. نحب نقول par la même occasion bonne chance ل l'Étoile في البطولة العربيه، وراهو اي équipe تونسية تشرف تونس راهي elle est la bienvenue لهنا، مرحبا بها، البلاتو هذايا نتاعها و l'émission هذيا نتاعها. ونحب je termine en disant اللي راهي الكورة تقرب مش تفرق. اسمع سيدي، اسمع على النظام يا خويا. شقولك صاحبي؟ شقولك؟ عربية وهكا. ملاوين. Vraiment صاحبي. خلينا نتعداو مع بعضنا يا جماعة directement لل zapping. وفما الهادي بالخيسه بالكرة في وسط الدفاع، هادي بالخيسه، هادي بالخيسه، هادي بالخيسه، والهدف الثالث، والهدف الثالث. والكرة ترجع تدور مليح، دورها القربي، القربي لأبقول، أبقول يدخل، هاريسون، هاريسون يسدد. واحدة كوري، جريلو جريلو، هي خنيسي، خنيسي خطيرة، والكرة سعد بكير، سعد بكير لحد الكرة، هيا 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 الترجي ببكير. اعطيه بدري، اعطيه بدري، اعطيه بدري، اضرب يا بدري. نفديها، أغلى ما عندي في الدنيا وال fier بيها، وين ما تروح virage ديما حاميها، كل partie حاضر وراها نشجع فيها. يرحم والديك يا بكير، طير يا بكير طير، طير يا بكير طير، طير بلاش، طير بلاش، ولعت شعلت الترجي برجاله، الترجي برجاله، تاريخك يشهد بيك، ما نتكلمش، جمعية عريقة اللي قالها ما كذبش. Beaucoup d'émotions حتى تو مازلت كي تفرج فيهم عندك beaucoup d'émotions برشا. معناها فرحه كبيرة هذه في تونس، في تونس الكل الحمد لله، معناها فرحنا جمهور. تصفيقه مرة اخرى مرة كبيرة على سعد. غالب وين تفرجت في الماتش؟ انا تفرجت في القهوة بحذا جماعة صحابي، متعود نتفرج غادي، ما مشيتش للاستاد، ولكن كما قال سعد برشا كي تعاود تتفرج برشا احساس، برشا تقولش عليك تعاود لحمك يقشعر. Bravo l'Espérance، خاطر مش ساهل، مش ساهل اللي عملته، ما هو الساهل اللي عملته. لا من الماتش l'aller واللي صار والظلم وبرشا مشاكل، ف encore une fois bravo للاولاد الكل. لمين وين تفرجت؟ تفرجت في استاد. في استاد، صح. خويا مع الترجي ما فضلكوش. العباد الكل تعرفني نحب l'Espérance في الدم. اسمعني جماعة، لا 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 معناها انا عند ليه مش ليه جماعة معناتها les invités يعني اليوم راهو بالرسمي كيحبوا الترجي بقلب ورب، ومعانا زاد شكون في ال public من اكثر احباء الترجي حلاقهم عليه. Donc تعرفوه تحبوه dédicace الحلاق. قلت لك انا ليه معروف راهو على بال الكل يعرفوني في ستاد، كان انا j'étais membre fondateur نتاع groupe de supporters في l'Espérance اللي هو Blue and Gold، نقدم لهم تحية الاولاد. و الحاجة اللي عجبتني في الماتش اللي فما جرينتا كبيرة نتاع جوارات، خاطر الماتش اللي تظلمنا في ال retour فما جوارات كيما ساعد وجوارات الاخرين يعطيهم الصحة. ال coupe خلونا في تونس. Déjà اول مرة نجيبوا invité ما عندوش جديد، لان الجديد نتاعو انه هو يحب الترجي هكا. اسمع ريق يا جماعة وقت اللي بديت انا chroniqueur مع الركبي انت مازلت لابس couche. يا جماعة في بالنا خرجنا منه شيء ذا وما عادش نعملوه. يزي صغير كبرنا بشوية بشوية. Chroniqueur بحذايا. وين تفرجت في الماتش؟ إيه استنى ما اسالش عفيف وسعد وين تفرجوا؟ وعليا سعد وين تحبوا يتفرجوا؟ سعد تفرج. ما سالتش عفيف وسعد وين تفرجوا؟ ما سالتش عفيف وسعد وين تفرجوا؟ يا بيتا هذيك عجاب روحنا يا بيتا. سعد وين الماتش كمل كله برسمك تحب l'Espérance ولا شكون ماركة يا جملة؟ والله ما عليكم ذكرتني بلامين بالخوجه. جاب ربي محضرين l'émission معناتها. باهي وين تفرجت؟ باهي امين انت وين تفرجت؟ والله نضال انا مشيت للاستاد مع مستشهر من غير ما نقول اسمه، معناها دخلت الاستاد لوطا في ال gazon. Déjà نضال بالحق سامحني قصيته، راهو امين وجهه باهي على الترجي، على خاطر déjà مهبط تصور معاهم في ال chambre هكا قاعدين. شنو؟ في ال chambre؟ في ال chambre. Chambre يا ودي انا chambre في ال chambre يا ودي ولا vestiaire يا نضال اسمه يو في ال chambre بدلوا في دبش Vestiaire شو اخي بيتو في اوتيل مكورين. استنى معناها على حساب هكا كورنيرات كورنيرات من réception. اي هذاك اللي فيه كورنيرات من réception. سعد بقيري ماركي يمشي ينقص في ال piscine، والشوالي قاعد على chaise longue cap de bain هكا يعلق. معناها فيك وين تفرجت في الماتش انت؟ انا مشيت تفرجت في فيلمك الحقيقة. باهيه باهيه باهيه. عفاف انت من غير ما نسالك وين تفرجت في الماتش، على خاطر عندنا justement vidéo تحفونا خلينا نتفرجوا فيها من بعد خلينا نشوفوا وين تفرجت في الماتش. نتفرج اللي كلنا ترجي الا انا وياك، انا وياك نربحوا، انا وياك نربحوا. الحمد لله يا رب. والله الترجي دولة، والله دولة دولة ما تزينا كان الترجي. Bien sûr. تشويق على عفاف غربي. ميرسي. نضال نضال لحظة نضال. نجم تعاود تحط الفيديو. تعاود تحط الفيديو. عليه؟ خاطر ما ريتهاش من قبل، خاطر هي قدامي، اما ما حلاها المراة. يا جواريد والله ما حلاها classe. نحب مراة كيف هذيك اكبر مني شوية، عندها expérience، حاجة مليانة مليانة. لا لا ما تقولش مليانة يا جواد، مليانة. كملها كملها كملها. تحسب مليانة في مخها، معناتها عندها expérience ذكية. Mais dommage pour toi Joël parce que انا je suis une femme mariée، عندي اكثر من 20 سنة معرسه، donc ان شاء الله تلقى واحدة كيفي. راهي قد خالتك المراة. ويخلخل الظروف. لين يصغرونا لين يكبرونا. Je fais mon âge, ça va, j'ai pas de problème. خلينا نشوفوا عفيف اول مرة يضر يا. اول مرة. اسمع، تحسها تولدت كبيرة ومن بعد صغرت. بالله استنى. من عام 74 معناتها 44 ans. Ouais. Vraiment tu ne fais pas تصفيق على عفيف. Merci. تفكيني هكا تمشي. لا لا. جويل وين تفرجت في الماتش انت؟ يا جويل سيبها. نضال دقيقة بركة بالله، juste حاجة وحيدة. بالله عندي juste حاجة واحدة. علاش البطاقة تعريف علاش تصويرة بطاقتي في noir et blanc هكا علاش؟ ريت ريت. بالله تو مسكين واحد كي جويل شعره اصفر وعينيه زرق تظلم برشا معناها، تظلم على الاخر. تو بالله دقيقة بركة، وكي تقلبها البطاقة تعريف نتاعنا البصمة تبسيمتها ازين من تصويرتك. مش normal بالحق. ليه والله انا شخصيا التصويره نتاع بطاقة التعريف نتاعي كوكتيل بين مظلومة يا دنيا وحبيبتك خانتك، فهمتي؟ ولا والكل ورا من المصور، والناس كل المصور مشينا له 7 نتاع الصباح، والناس كل مشينا له عينينا بالنوم وعايشين له هكا. ساعة كي تدخل في المصور تلقى اول حاجة تعرض تصويرة ولد حومتك عامل هكا، ولا وكانت تصويره نتاع العرايس عام 72 فوق حصان، فوق كريته، معنقين عجله، وخلي عادك المصور. بالله سؤال، علاش المصورين الكل منرفزين وموترين؟ والله بالرسم. وليه اسمع ويقول لك ليه؟ ويقول لك تبسم. ما نتبسم لكش، تبسم لي انت، تبسم لك انا هكا عامل هكا. والله بالحق ليه؟ والله ليه؟ اسمع ايه وزيد معناها بالحق. والله يا اختي فيك كلنا عشناها ليه؟ كلنا عشناها. باهي باهي باهي. قالت هي عفاف محلاها في الدنيا، في بطاقة تعريف وفي فيديو. عاود ورجع الفيديو. يا جويل يزي الفيديو، يزي من عفاف. وين تفرجت في الماتش؟ وين تفرجت في الماتش؟ في الدار. اما حبيت نحكي على voyage عملت في جنوب، خاطر مشيت لمدنين وشربت حليب الناقة مع صاحبي يمين. مدنين؟ مدنين. هاي تحية للناس اللي تتفرج فينا من. وبعد مشيت للجربة وكليت البريك نتاع البريك نتاع الجربة، بريك يونا. شنو جبت لنا؟ ما جبتك شيء. قحاف هو بيتك. لا بعد جربة مشيت لبن قردين باش نعمل شوية shopping، عندهم برشا حاجات في بن قردين. مشيت لبن قردين باش تعمل شوية shopping. Shopping. جهرب. والله عندهم شوكولات، عندهم حاجات، عندهم خزنات كبار. مشيت لبن قردين. ولا بالحق جبتك حاجة. استنى استنى. جبت بالحق؟ جبت شنو جبت؟ أنا كنت نشري في brosse à dents ومعجون اسنان مسواك، وهذه معناها دينار في بن قردين. هذه معناتها كان جبت بدينار ما تجيبلناش معناتها cadeau. انت تحب واحد من دينار ليرة cadeau. سواك نجم تستعملها هكا وتنظف. بربي نضال على ذكر السواك نحب نقول حاجة لسعد بقير. والله حاسك مش خارج بساطة. لا لا والله مش نضحككم. سعد على ذكر السواك، انت العادة تحب تكور بالسواكك اليمين ولا سواكك اليسار؟ والله باهي والله. سواكك اليمين ولا فهمتها؟ فهمتها امينه. ربي معاك خويا. تعديو يا جماعة directement rubrique اللي بعدها وصل صوتك. باهي وصل صوتك سعد تعرف ال rubrique هذا وصل صوتك. باهي سهلة ياسر. يجيو زوز، واحد يلبس ال casque عنده موزيكا والاخر يلزمو يقول له كلمات يلزمو يطلعهم وهو ماهوش يسمع. خلينا نبداو بك انت سعد ولمين بالخوجه يجيو معانا. باهي. سعد نبداو بك انت، تلبس ال casque، عندك موزيكا باش تجيك. C'est bon، جاوك باهي؟ باهي. عندك la liste 3 2 1 top chrono. بطل بطل batterie بطل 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 بطل. اي arbitre arbitre. البدري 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 البدري. Ramasseur ramasseur Ramasseur. Corner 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 Corner. الاهرامات الاهرامات الاهرامات. غير ميم ها؟ الاهرامات. Arbitre. اهرامات اهرام. بعد به. كرة كرة كرة. صحيح. ركبة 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 ركبة. Match retour match بادج match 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 retour match retour. صحيح. VAR VAR. صحيح. مازلت دولة عاد، مازلت ما طلعهاش قبيلة الاهرامات. الاهرامات الاهرامات الاهرامات. ليه عاد؟ باهي OK. اهرامات بابي بنات. اهرامات اهرامات. هربنا من اجل هذه الضحكة. الاهرامات اهرامات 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 اهرام اهرام اهرامات اهرامات اهرامات. مصر مصر اهرامات اهرامات. مثلث. هي مثلث الاهرامات. مثلث. اي دقيقة. مصر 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 اهرامات مصر مصر اهرام. اسمع ايه؟ اهرامات مصر. قداش؟ 9 9 bonnes réponses. اما par contre اي انا جايين انا جايين. استنى استنى قالوا شنو تعملي هكا انت فسر لنا. لا c'est un geste sportif. الموسيقى عجبته الموسيقى. لا لا ما عرفناش. لا ما عرفناش لا ما عرفناش. نحضر في روحي الكلمة اللي من بعد. تصفيق على سعد يا جماعة. Bravo bravo. نتعداو directement لل duo اللي بعدهم، عفاف وجويل. هكا شيخ على جويل. لا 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 عينيه تشعل والله بالنجوم عينيه. جويل يجي يلبس انت ال casque. انا ال casque. اي يجي. شنو تحب انت؟ يجي يجي البيت نتاعك يلبس casque. شد. باهي. C'est bon حاضرين؟ يلا. عندك start. 3 3 2 1 top chrono. مريول مريول. جمهور جمهور فريجو جمهور جمهور. جرينتا جرينتا. نحبك. جرينتا نحبك. جرينتا برشا. صفارة صفارة زفارة صفارة. عاودي عاودي. باهي برا. صفارة. ما عليك ما عليك. هاي والله حلو. ويلي ويلي ما فهمتش. برد. ويلي اذنين اذنين اذنين. ويلي مدنين. محلى اذنين. شنو هي هذه؟ شنو هي هذه؟ تيكي تاك تيكي تاك تيكي تاك تيكي تاك تك تيكي تاك تيكي تاك تيكي تاك تيكي. نعرسو. صنع ألعاب صنع ألعاب. عاودني. صنع ألعاب. على الأقل باش نعملوا قهوة. صنع ألعاب. يا زويل شبيك اليوم يا زويل؟ شنو؟ شبيك؟ برشا. رجع الكاسة. صنع ألعاب. عاود. عصام شوي. ولا ضعت في عينيك. لا اللعبة هذه اللعبة. خسرني. نحكيو كاوي ودي رجع ال casque مبد وما ركبوه. عصام شوالي، عصام شوالي. جاو برشا جاو. لا لا عصام شوالي. عصام شوالي. 90 دقيقة. 90 دقيقة. 90 دقيقة. 90 دقيقة. فيهم الكل خسرتني. بياتك مقطع جوال انت تبزز. deux bonnes réponses، deux bonnes réponses. تشفيق على عفيف حاولت مسكينة. باهي. تعداو اللي بعدهم اجاو امين ومصطفى، اجاو امين ومصطفى. لا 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 خلي اجا من شدي. باهي c'est bon، حاضر؟ prêt. يلا يلا 3 2 1 top chrono عندك. stop غزر لي. افريقيا. نيفيا. افريقيا. افريقيا. اشبيليا. افريقيا. اشبيليا. اشبيليا. مصطفى باهي نعاودوا من الاول. افريقيا. افريقيا. نيفيا مرة أخرى ما فهمتش. باهي استنى استنى باهي. اف ريق ريق يا والله ما فهمت، والله ما فهمت. افريقيا. افريقيا. اشبيليا يا ودي. اشبيليا. اشبيليا. باهي امشي باهي استنى استنى باهي. تونس تونس قل له فسر له عاوني. اف ها اف ها اف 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 مش اف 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 صح. هي كمل امشي كمل. افريقيا. افبيليا. اسمعني هذا اسمع هذا استنى وقف chrono. هذا تبديله نعرف كيفاش يخدم. هذا تبديله بالماكله، سخنة بالماكله. اغزل لشكون تو؟ اغزل مقرونة. مقرونة. لا لا صدق والله استنى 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 والله استنى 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 بس خلي chrono واقف. استنى. كمونيه. كمونيه. تحكي بالرسمي تو ماني ذا normal هذا. استنى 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 مش مصدق يا ودي مخه كان ماكل هذاك. غزل. امك حورية. امك حورية. امك حورية. استنى استنى استنى. أربعة تو تيضرب صحيح. أربعة. افريقيا. اشبيليا. يا ودي استنى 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 ركز معايا. جيبوا امين بالخوجه باش يطلعها معاه. ركز معايا استنى pause باهي نعاودوا من الاول من الاول. استنى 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 من الاول. لا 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 خليني خسرني خسرني. نعرف افريقيا. ركز معايا في عينيا. شنو هي افريقيا؟ واحد الكلمة الاولى راجل. دقيقة انا لقيت له الحل. امشي امشي خسرني في عينيا. افريقيا عباد تتفرج فينا وصفه فهمتني ما خلينيش نبدا. افريقيا. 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 استنى قول له تونس اعطيه. تونس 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 يونس. لا تونس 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 صحيح. بحذاها بحذاها فما شنو؟ الجزائر. الجزائر صحيح. بجنبها شنيا؟ المغرب صحيح. وينهم الكل هذوكم وين؟ المغرب العربي صحيح. استنى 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 انا جاي انا جاي استنى امشي امشي. كلهم هذوكم وين؟ هذوك الكل وين الارضية؟ هاي صغيرة partie صغيرة partie صغيرة في الكره الارضية. على الكره الارضية partie صغيرة مش على الكره الارضية. partie صغيرة من الكره الارضية. اشبيليا اشبيليا يا جيسي من اشبيليا. اشبيليا بالاف ما فهمت شيء النظام والله ما فهمت. اشبيليا ايش معناتها؟ اشبيليا ايش معناتها؟ مصطفى مصطفى مش normal راه باهي يمشي باهي. مش normal والله تخلي. اسمعني اسمعني دقيقة برك دقيقة. هيا نحي لحظة. امان لا ما تنحيش. امان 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 اسمعني بديت نرفز الحمار. افريقيا يا مصطفى فيق فيق يا مصطفى امشي يا مان. فيق يا مصطفى فيق. افريقيا فيق يا مصطفى. افريقيا ها والله والله ما سمعت حاجة. ما سمعتش قال لك؟ ما سمعتش. عندك blocage مع كلمة. مصطفى ايش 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 اغزر تسمع فيا؟ تسمع فيا؟ افريقيا. اي ما قلنا الاول. قلتها انا راني افريقيا. قلت افريقيا؟ قلت افريقيا. مش هبط عليك تو. قلت افريقيا قال انت قلت افريقيا. قلت افريقيا. انت قلت افريقيا يا ولدي ما يعرفش ينطق. ما تعرفش. انا نعرفش ننطق. ربي تشفيق على امين مسكين قاعد يحارب مع يزي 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 مرتنا تو. اسمع اسمع، ما تعرفش تنطق امير. ما تعرفش ننطق افريقيا يا اخي هذا باش نروح بيه. بتفرج من بكري والله لا يعرف ينطق. مرتنا. اقسم بالله انت بدي تخلي. اقسم بالله تشفيق على les équipes الكل، وتشفيق على سعد اللي هو ربح اكثر واحد جاب des bonnes réponses. زيد gagnant gagnant. خالد مرحبا بيك، شرفتنا بحضورك. انا فرحان برشا. انا بيدي صدقني فرحان برشا اللي جيت بحذانا. نحب نقول للعباد اللي انا نعزو برشا خالد، والله بالحق تبارك الله عليك، عندك une classe، عندك ريشه. تفضل. انا نحبه زاده، تعرف علاش؟ انت تحب عفاف وتحب خالد وتحب. لا يعجبني خاطر تعرف علاش؟ خاطر هو من بلاد ميزانو، بلاد الفلفل، كابون، ابني خيار. تشفيق دايوغ. تحية للجماعة اللي يتفرجوا علينا من ابني خيار الكل، وتحية لجماعة كابون الكل يتفرجوا فينا. ربي ليه؟ لحظة لحظة يا اخي، ما لاحظتوش فما علاقة بين خالد هويسه والكابون؟ ها؟ خالد هويسه الكابون، الهويسه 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 العربي، هويسه السوري، هويسه محاحه. يا خالد هويسه يا غالي، انت يا غالي هويسه يا خالد. يا خالد اسمع يا خالد، تشوف فيا فاش نعاني يا خالد. كل جمعه هكا انت، كل جمعه. اغزر شي ماك في مصطفى السيد، في بالك راهو في série في نتفليكس، وانا وياك مازلنا نتعاركوا على افريقيا وعلى كعبه فريد في اللوج بكري، معناها تتمنيك على السيد هذا. d'ailleurs c'est vrai. تحية تشفيق على خالد على خاطر je vais pas en dire plus. اما نعرف اللي فما un projet مربوط بنتفليكس هكا ولا؟ ها؟ سمعنا عندنا l'équipe d'investigation تاعنا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله فما حاجات جايين ربي يسهل فيهم معناها. ما وفما زاد مسلسل عراقي على اخر ايامات صدام حسين. ها؟ série russe. série russe. برافو، تشفيق على خالد، يعطيك الصحة. والله ça fait plaisir والله. la série russe بدينا التصوير نتاعها وقفت، و elle reprend ان شاء الله في اخر شهر هذا ديسمبر. quand même راهم من ورده وكتاب للنتفليكس. شوف لي كان انت اللي عامله. هذه باهيه هذه باهيه هذه باهيه. تعرف نضال هذا موضوع يهمك انت برشا. تعرف l'écart معناها الفرق الموجود بين ورده وكتاب ونتفليكس؟ فما ولاد مفيدة في الوسط هكاك، فما ولاد مفيدة يعرضنا. وانت تعرف مصطفى معناتها المخرج نتاع ولاد مفيدة ونتاع ريفيزيون نتاع الدنيا. لا ما قصدت، لا ما قصدت، ما فهمتونيش قصدي. معناها فهم ولاد مفيدة بعد يجيك نتفليكس اللي يصير. حكاية فارغة حكاية فارغة. ربي ذكرني في الجزء الرابع يا سيدي الفهري يعني. امان نجم نكون ولد نضال. قول لي خالد، قبيلة قلت لي انا فرحان، حتى انا فرحان برشا اللي موجود معاك وبحذاك، وفرحان برشا لانها soirée spéciale l'Espérance زاده اللي انا نحبها برشا ونعزها. صح c'est mérité بابا، c'est mérité. C'est l'heure je directement ال rubrique اللي بعدها راس راس. قبل ما نتعداو راس راس، انا نحب نسال سعد. سعد كيفاش عشت le fait اللي انت عديت saison كاملة معناتها ما ظهرتش برشا؟ ومشيت اسمع، لكن عرفت كي يقرا معاك تلقاه absent عام كامل، يجي في الاخر ينجح ب mention. très bien. والله ضحكتني، والله ذكرني بلامين بالخوت. سعد كيفاش عشت ال saison؟ كيفاش معناتها est-ce que كنت تتصور معناتها اللي انت باش تماركي زوز بونتو في ال finale؟ لا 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 معناها ما نكذبش عليك، ما نتصورش زوز بونتو، mais كنت معناها نتصور باش نماركي معناها وباش نربحوا، على خاطر في وسط العام كما قلت لك اول عام تعدينا période معناها خايبة l'équipe الكل. لكن معناها كنا نعرفوا الاولاد الكل وعاطين ثقة في بعضنا، معناها الاولاد اللي معناها باش نوصلوا في البطولة هذه، باش نوصلوا لبعيد. واعي انت وال entourage نتاعك les exploits اللي عملتوهم، معناتها حاجة exceptionnelle ما تصيرش. واعيين بالطبيعة بال Champions League اللي هزيناها، surtout معناها واعيين معناها بال aller غاديك في مصر شنو عملوا فينا الفار وال arbitre والجمهور كيفاش عملونا في ال car واحنا داخلين. donc الناس فرحتوا التوانسة الكل. الحمد لله، ان شاء الله ديما فرحانين. ان شاء الله ديما فرحانين. الف صح. اسمعني، انا نحب juste نسالك حاجة. تو معناتها رينا les joueurs كل واحد عنده ال célébration نتاعو، معناتها رينا ال célébration نتاع رونالدو. انت كي تماركي كيفاش تعمل؟ خاطر ريناك قطعت تجري بالحق تكون سارق حاجة هارب. في البوت الثاني هرب. ورينا باش نحطوا لك احنا تو الواحد ال son تاع شواري، ورينا انت معناتها ماركت but célébration تاعك. يرحم والديك يا بكير، طير يا بكير، طير، طير يا بكير، طير، طير بلاش، طير بلاش، ولعت شعلة. خليك بحذايا وباش نبداو توا ال rubrique راس راس. باش نفسر لك، c'est très simple. باش تجي باش تبس تحط يدك على الكورة، تدور 10 مرات، تدور 10 دورات بالزربه، ومن بعد ما تكمل تدور تشوت، يلزمك تماركي. c'est bon مريقلين؟ OK. Tu es prêt؟ يلا 3 2 1. عندك 1 2 3 4. اسمع، ما عندوش كلاك. اسمعني، سلكت اما راك درت بالسياسة. بالسياسة نعاود لك. نعاود. استنى انت تو معناتها الوحيد لهنا اللي تكور وكل شيء. خلينا نصعبوها شوية، اعمل 20 دوره في عوض 10. ها؟ بالزربه. يلا عندك مع 1 2 3 4 6 7 8. بالزربه. بالزربه. 20. نتعداو اللي بعده. اجا معايا امين. اسمعني، تبصلها بالبداية، باش تتفينس ودور بالزربه. في بالك واش تطلع كوارجي يا قبل ولا في بالك ولا؟ لا في بالك. غير بهيم ما نعرفش الكوارجي. برا قد ايه؟ 10 20 عاد. عليه 20. تبصلها بالبداية برا. OK يلا. يلا 1 2 3 4 5 6 7 8. اي presque في الديكور بونشي عادي. باهي امين ما جبتش فيها. عفيف غربي يجي معايا عفيف. يلا. Normalement كان نعمل زوز باهي. اسمع، بيكا تجي في بلاصتي. انت تنجم عفيف الغربي تمركي. تجي في بلاصتي جويل. وانا؟ ها؟ جويل باش يجي في بلاصتي. جويل باش يجي في بلاصتك. لا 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 جو قد غادي. اسمع سيب عليك انا ننصحك. لا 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 لاباس بيك. يلا فيها شيء ما فيها شيء. باهي يلا معاه. عفيف.